هسه خلصنا تصوير، هاي تقريبا من 12 وهسه الساعة بال5:30. كان هنا نخلص تصوير. ها جعفر. حمود. تعبت؟ تعب فول. وين راح عمار؟ هسه. انتظرونا حبايبي، راح نروح اليوم للزيارة. واحد من عندكم من عندكم تفتح الجبس. هسه هناك كملنا. عمار برا تعال. قاعد اصور vlog بهاي؟ ايه حكينا بالانجليزي. كاميرا، قاعد اصور vlog بالكاميرا شنو؟ D 66، يعني مال افلام، حلو يعني ان شاء الله، وكلش ما انصحكم به، اي انصحكم. المهم شنو تريد احكي لك بالانجليزي؟ او about you، يعني حول ماذا؟ You want speak English؟ I want go in the street، يعني بالشارع نروح، وراها go in ما شنو المطعم؟ زين. go in the street العام، تروح عندي زوار. جاي تسوي؟ هسه خلصنا تصوير ورايحين. عمار البحر مالت الحلاق طيته 10. اي والله انا متطي 2000، بس شو اسوي؟ انا عبالي حيرجع لي، قمت يمه شوي، النوبة ما ادري ماكل عنبة ما ادري شنو. لابس كمامه. لابس كمامه. سالفة الله. عمار اذا تريد تجاوب المتابعين لازم تقعد ما تصور بعد. صور عليه سنة حتى تدزيني. صور عليه سنة حتى تدزيني. اسمه هو؟ مرتضى. عمار عنده 5 كيلوات ذهب، انت ايش قد عندك؟ على الكاميرا عمار. كيلو بيش صاير هسه؟ مازن يقول لك ترى ما شلون ضليت. يلا خلينا من صار. انت كم كيلو عندك؟ وانت جابر كم كيلو عندك؟ 5 كيلو اقعد عمار. انا عندي 5، عمار صار 15. يلا عمار روح اللي الامريكي. جيب لنا بعلاقة وروح افتر تشتري. خاف يسلبونا بالطريق. قرد واقف يم القروده، ترى ما يصير هيجي. طفت كهرباء. هيا طفى الكهرباء. ها مودي جعفر صيحة، لا لا. يعني قرد واقف يم القروده ما يصير هيجي. يلا عيني. ها صور vlog. عمار مو دهم ياكل لحم؟ على حق ماي. يا هو. على حق ماي. حال حال حمادي. وهسه حاليا متوكلين للزيارة. هسه تونا تقريبا وصلنا ساحة عدن، التعب ما احكي لكم عليه. عمار شلون التعب؟ شوربة حارة سوار. شلون اعطيك صوره؟ شوربة شوربة. على سبيس راح تنزل. ساعتك. هذا مصور مال كلام. شنو التعب حمودي؟ اقرا عليك. عمار شنو التعب عمار؟ انا عليت الدقم. فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. اللهم أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل سلطان شديد ومن شر كل جبار عنيد ومن شر قضاء السوء ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. اللهم صل على محمد المصطفى وعلى علي المرتضى وعلى البتول فاطمة الزهراء وعلى الحسن المجتبى وعلى الحسين الشهيد بك. عمار قام يعطيك وياه صورة ياخذ منه. يعطيك وياه صورة قام. عمي بدون. كاكو شوي رجعها. ليش؟ عمار ما تعبت؟ ما تعبت؟ شوية. شوية؟ تشتري مو تقول عنده 5 كيلو. عنده 5 كيلوات ذهب ترى عمار ما. واحد باوع. يقول واحد. 5 كيلوات. 5 كيلوات ذهب عندي. 5 كيلوات مال بوتيت عندي. يا ابو كان راح يروح عمار راح نودعه. خلصنا من الكعب. ما راح يروح. نروح بس نشوف الزيارة ان شاء الله زيارة مقبولة ويا رب يحفظ العراق والعراقيين. دير بالك على العبارة تعبر. باوع ال5 كيلوات ذهب. انا صاير لو عندنا كيلو كان بنيت لي بيت أنا والله. هذا سبع.